واتقوا الله ويعلمكم الله. يا رب تعلمنا، لكن كيف نتقيك ونحن يعني بشر؟ نحن يعني ما أن نتوب حتى نعود إلى الذنب ولا نستطيع تركه، كيف يا رب؟ والله عانينا سنين طويلة من نفس الذنوب، بكينا عليها الدم حتى نخلص منها وما خلصنا منها. نعم، يعني عاقبنا الله أشد عقاب وما كنا منتبهين إنه عقاب. يعني لربما تجارة كاسدة، لربما نقلب تجارات، يمضي العمر وتمضي الأيام ونحن عندما يعني هيك الواحد بكثرها مع الله بذنوب، لربما سقطات كبيرة، فلربما يقوم الليل، لربما يقرأ له صفحتين جزئين من كتاب الله، لربما يصلي له ركعتين عسى أن يكفر عن هذه الأمور، ويأتي يوم آخر ويوم جديد ونعود لنفس هذه السقطات، وكل يوم نبكيها وما في خلاص. شرحنا أنفسنا عند من هم يعني أهل العلم ما أعطوا الحل الصحيح، ما في حل. بالآخر بقينا نتقلب في هذه الذنوب وهذا الذل، حتى وصلت الأمة الآن بسبب هذا الموبايل وذنوب الخلوات بالأخص، نعم، والدردشات والكلام والعري وكل هذا. طبعا هذه التلفزة عرت الناس، فبدأت الناس تقلد، والبنات يقلدوا الغرب، يقلدوا المشاهير، وبدأوا يريدوا أن يصبحوا مشاهير، ويريدوا شبابنا أن يقلدوا لاعبي كرة القدم، وصارت الهدف السامي أكون لاعب كرة قدم، وراحت المبادئ وراح الدين، بطل اليوم كلياته. خليني أكون أنا يعني أنا المشهور، نعم، أنا المعروف، أنا صاحب المال، أنا صاحب الجاه. تغيرت الأولويات، تبدلت الأولويات. فاليوم إن شاء الله رب العالمين نسمع كيف الخلاص من هذا كله. ما هو دور سورة البقرة عندما قال رسول الله بلغوا عني ولو آية؟ فالحمد لله رب العالمين أن أذن الله لي أن أخذ هذه الآية محمل الجد وأعيشها. بداية طبعا اليوم عندنا إحنا آلاف الناس يعيشوا هذه الآيات، عشرات الآلاف بل مئات الآلاف، الحمد لله رب العالمين. فأفردت حتى الآن والفضل كله لله تقريبا 490 حلقة عن سورة البقرة، وأكثر من تقريبا 900 حلقة عن الاستغفار لوحده، موضوعين آيتان لئن طبقناهما وعشناهما كما يريد الله بحذافيرهما والله سيقلب الله موازين الدنيا لصالحنا، وسنخرج من دائرة الذل والهوان. نعم، إنها الذنوب التي الله جل في علاه حولها علينا إلى ديون، إلى هموم، إلى كروب، إلى طلاق، إلى قطيعة أرحام، إلى حسد، إلى تباغض، إلى حروب، إلى سمي ما تشاء، إلى عدم يعني اهتداء. نعم، شتت الله علينا أمرنا بهذه الذنوب، ما عدنا نهتدي من هنا أم من هناك، أو بالحوقلة أو بالصلاة على رسول الله أو بالاستغفار أو بقيام الليل وهكذا، أو صيام اثنين وخميس، أو إني أقرأ لي جزئين، ولكن الحال إلى الخلف سر، الحال إلى الخلف سر، حتى أذن الله أن نعيش الآية. وبدأنا بفضل الله بآية الاستغفار بعد أن ساق الله لنا الاستغفار، والحمد لله رب العالمين لزمت الاستغفار وأخذت الاستغفار محمل الجد على استغفار 30,000. طبعا سمعت قصة عن 30,000 استغفار، فما كان الموضوع فيه تحديد أوراد، وما كنت أعرف إنه في شيء اسمه تحديد أوراد، فعشته مش من باب 30,000 ولكن 30,000 ويزيد، فعشت 30,000 استغفار وفتح الله علي. ثم بعد ذلك بال2028/9/2019 كمان سمعت درس عن سورة البقرة، إنه يعني واحد معطل حياته فاصطلحت أموره شوي شوي وبدأ البيت يهدأ، وهذا جميل. تأكدت، أخذت الحديث، رأيت الحديث اقرأوا البقرة فإن أخذ بركة وتركوا حسرة ولا تستطيع البطلة، فأخذت سورة البقرة محمل الجد. وكان أنا طبعا إنسان مستقل، فبدأت خلينا نبين إنه بدأت 4 مرات تقريبا يوميا مباشرة، يعني أول يوم مرة لربما، ثم بعد ذلك 4 مرات يوميا مقطع، يعني صباح مساء عشاء هكذا قبل النوم، هكذا 4 مرات. وسرنا بالأسبوع الأول طبعا بعد ما بدأ شرعت في سورة البقرة 4 مرات،
هناك أشياء كانت تثقلني، هناك أشياء كانت عن جد تحطني على المحك بيني وبين الله. نعم، نعم، في أشياء كثير بتحطك على المحك بينك وبين الله. بتحطك إنك أنت، شو يعني أنت بتصلي وعامل حالك بتصلي وأنت تفعل هذه الأفاعيل؟ كيف لك أن تفعل كل هذه الأفاعيل وأنت تظن أن الصلاة يعني خلاص كفارة؟ والحقيقة أنه نحن يعني نزداد دين، نزداد هم، نزداد تيه، نزداد ذل، نزداد هيك، أمورنا مخربطة لا نهتدي، شغلنا كثير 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 وفيش مال. نعم، كله ديون. طب كيف؟ لماذا كل هذا؟ فبدأت الأمور بفضل الله بعد سورة البقرة، أمور كانت هيك طموح، أشياء في صدري أريدها، أريد كذا، أريد أن أكون أكبر تاجر، أريد أن أكبر، كل أمور يعني كانت عندك مقدسها وحطتها براسك، وكأن أنت تكون النموذج الأعلى في هذه الدنيا، أو حطتها، وهي أصلا الشيطان زرعها فيك، والله قبل أن يزرعها فيك عقابا لك، إنه أنت تريد أن تكون المليونير، أنت أن تكون البروفيسور مثلا. مش عيب إنك تكون بروفيسور، بس إن دي يعني أنت عمال تحط سقوف عالية، وإنك أنت تكون بدل ما يكون عندك 10 دنومات يكون عندك 1000 دنوم، فأنت مستعد تبيع بالحلال بالحرام، المهم بدير 1000 دنوم، مش مهم. يعني أكبر متجر في البلد، أكبر متجر في البلد، ليش يعني؟ خلاص أكبر متجر في البلد، مستعد إنك تبيع كل أرضياتك كل أملاكك عشان يصير عندك أكبر متجر في البلد. بربحش، مش هاي الفكرة. فكرة أنا أكبر واحد، أنا أفضل واحد، إحنا اللي يشار إلينا. كل هذا موجود في الصدر. ليش فلان أفضل مني؟ ليش هكذا يعني؟ فالحمد لله رب العالمين، فبدأت الأمور في شغف، في عندك حب، أشياء أنت بتحبها حتى لو كانت حلال. بينت هذا الأمر حتى لو كان حلال، فأنت مغرور، أنت بتظن أنك أنت تريدها. بدأت سورة البقرة، فبدأت الأمور تتطاير. يعني أنا فقط أقرأ سورة البقرة بدأت أتعجب يا جماعة، حتى الشارع بدأ ينتظم. الشارع عندما تسير في الشارع كنا نظن كل السيارات تريد أن تصطدم فينا، والله كنا نشلح ديننا على الشارع. كل الصلاة والكلام وكل العبادة اللي عبدناها نتركها على الشارع. كيف؟ لما بتفكر فلان بده يصطدم بيك وفلان بده يصطدم فيك، فأنت تبدأ تسب وتشتم بينك، هو مش سامع، بس بينك وبين الله سامعك الله. هذا أجلكم الله، هذا الحيوان، وهذا وين رايح، هذا الهبل، وهكذا كل الوقت يعني كأنه بده يصطدم فيك، وهكذا الشارع كله عقاب وأزمات تصير. وحتى أنا قلت من حتى الشارع حتى، فبدأت الأمور تستقيم، بدأت تصبر، بدأت ترى إن الأمور غير شكل، بدأت هيك شوي شوي الشارع ماشي وما شاء الله ولا حدا بده يصطدم فيك، وبدأت الأمور الشغف كل هذه السقطات انبطاحت تحت شهوتك. في ناس مستعدة مثلا حتى لو كانت شهوة، مثلا ممكن انك انت مبطوح تحت الصيد، بدي اصيد بضوعة الصلاة وقاعد في البحر وبتجيب سمكتين لا يساووا درهم، كل نهار كل يوم رايح جاي على الصيد على الصيد على الصيد، شيطانك بأخذك على الصيد. او كرة قدم بالليل وبالنهار، بالليل وبالنهار، كلامك فلان الفلاني من لعيبة الكرة القدم، حتى شهوتك بينك وبين زوجك، يعني اشي يعني انت شاغل حالك في هالامور. وكل هذا الامور تبدأ هيك تستقيم، فكرك فهمك اولوياتك تترتب. انا بدأت عشان ابين انه اللي عندي، فهذا الكلام لازم يصل لمشايخنا، هذا لازم يصل لمشايخنا، لأن سورة البقرة هي أكبر جامعة ممكن أنك تتخرج منها، أقسم بالله إنها أكبر جامعة ممكن يخرجك الله منها. نعم، هي فيها التقوى، فإن الله كتب لك التقوى واتقوا الله ويعلمكم الله. لازم نعرف نتعامل مع الله. احنا تعاملنا مع كتب، تعاملنا مع مشايخ، تعاملتم مع بعضكم البعض، دكتور مع دكتور، لكن هل تعاملت مع الله جل في علا؟ هل عرفت ما يريد الله منك؟ هل عرفت أن الله يريدك أن تصلح هذه الأمة كيف تصلحها؟ هل جلستم كما جلس مثلا شيخ الإسلام ابن تيمية عندما كانت تشكل عليه مسألة فكان يستغفر الله 1000 مرة حتى يفتح الله عليه؟ هل جلستم تستغفروا 1000 مرة حتى يفتح الله عليكم تحلوا مشاكل الأمة؟ مثلا مشاكل الأمة في ذيل الأمم
أعدائها يعني يتفننوا في أذيتها ونهب ثرواتها. ولا تلوم لا حاكم ولا تلوم نفسك، وأنا بلوم نفسي، ذنوبنا كلها حول الله علينا. ونعم هذه الذنوب، هذه السقطات التي ما كنا نستطيع أن نتركها، سببت لنا التأخر، سببت لنا الجهل، سببت لنا الديون والأمراض والأسحار والبغض وقطيعة الأرحام. هذه ما حوله الله علينا هذه الذنوب. أعتذر أنا أبدأ وبطيل الدرس، ويلا نسمع شو الفرق عندما نسمع قصص. بعدين تنويه للإخوة الكرام، يعني أنا الفضل كله لله طبعا، وأنا لا شيء، بس بدي أبين كلام مهم. عندما أقول إحنا لا نأتي إلا بقصص من هم معنا في القناة، فإذا أنت كنت جديد عهد في القناة، يعني لك قصة ماضية، أنت لك قصة مع الاستغفار ماضية قبل ما تعرفنا، وتحقق لك ما تريد بالاستغفار أو بسورة البقرة، فهذا أنا أقبله إني أنشره عندي. إذا أنت موجود، أنت صاحب القصة، أنت معانا، أنت اللي تتكلم على قناتي، أنت تتكلم تقول نعم عم أبو أحمد أنا في سنة 2000 مثلا 2019 أنا أخذت سورة البقرة ما كنتش أعرفكم. جميل، بس أنت موجود معانا، أنت هنا تتكلم، يعني حي يرزق. مش نحن لا نأتي بقصص من هنا وهناك، إلا المتابعين تبعونا فقط، بس قصص المتابعين معنا. فإن كانت قصتك قديمة وأنت موجود معنا، نعم، لأنه أنت قصتك تنطبق على ما نحن نتكلم عليه، فأنت استغفرت بال20,000 أو 30,000 كما بينا إحنا، ولكن أنت لربما ما التقينا في الماضي مثلا، وأنت موجود. أنت الآن أنت تكتب وتتكلم على القناة هذه. فهذا اللي أنا لا أريد أنك أنت تجد في يعني قناة أخرى قصة استغفار ماضية وتأتي لها فيها هنا، لا، هذا لا أقبله. إذا كانت قصتك وأنت موجود معنا وأنت الذي تكلمنا، أهلا وسهلا فيك. هلا المصداقية يعني، بس فقط للمصداقية يعني. بارك الله فيكم. كلام ثاني إن شاء الله، بس فتحنا قناة، فتحنا جروب. يعني أنا قرأت في التعليق كثير مرات، أقرأ بالتعليق، وأنا طبعا لا أقرأ كل التعليق، يعني يمكن في هناك أكثر من 20-30 ألف تعليق، ويمكن أكثر من 100 ألف تعليق أنا ما قرأتهم، ما لا أستطيع. فهناك إخوة مرات عندما أدخل يعني أجد أنه يعني وين ممكن أضع قصتي. إخوتي دائما عندي المشرفين ممكن، لكن هو لا يعرف. صندوق الوصف فيه جروبات، صندوق الوصف هو التعليق الأول على اليوتيوب، فيه جروبات. لما تنزل حلقة بعد ساعة نص ساعة أنا أضيف الجروبات، فممكن تدخل تسأل عن مشرف، عن المشرفين، مفهوم؟ مكتوب كل شيء مفصل بالقناة، بالحلقات الأخيرة مفصل، هذا جروب كذا وجروب كذا وجروب كذا هكذا إن شاء الله. لكن أنشأنا جروب للناس اللي بتترك مش عارفة تستهدي، لا تهتدي، فبدأوا يدخلوا. أنا ما قلت لك اشترك معي، لا، ما تشترك معي أخي الكريم، لا تشترك معي، أنت مش صاحب قصة، لا، إيش دخلت على الجروب؟ مش فاهم. صاروا يقولوا جروب النساء أما أنا فتحتش لي جروب لا إلك ولا للنساء ولا للرجال، أنا صاحب قصة مش عارف أصل للمشرف، بضع قصتي هناك وانتهى الموضوع، واخرج وأنا سأخذ هذه القصة وأمحل الرسائل بيننا. ما مش موضوع للدردشة. ما جئت بك هناك هذا جروب، في عنا جروبات فيها مشرفين وفيها كل شيء. هاي الجروبات اللي فيها مشرفين، نعم، روح اذهب تكلم عن الاستغفار، تكلم عن سورة البقرة، اسأل ماذا تريد، ما هكذا. لكن إذا أنا فتحت جروب أنت لازم كل جروب تفوت عليه. طيب ادخل على الجروب اللي فيه كي يعلموك كيف تستغفر وكيف تلزم الاستغفار وكل هذه الأمور. ومنهم يعني أنت لازم كل جروب تفوتي عليه، يعني لماذا؟ يعني شو عندك قصة؟ عندك ما عندكيش قصة، صح؟ طب أنت بتعرف، لما أنت بتعرفي المشرف الموجودة ما شو لك دخل في هذا الجروب صراحة؟ يعني مش عارف يعني. وبعدين بتلوم المشرف، لماذا عملتوا جروب مشترك؟ مين اللي عمل جروب مشترك؟ هذا مش جروب لا إلك ولا لغيرك، هذا جروب واحد عنده قصة مش عارف يصل إلى المشرف، يضحى ويرحل. نحن نأخذ هذه القصة. أنا لا أستطيع أن أصل لكل الرسائل، فعشان هيك أنشأت هذا الجروب. شو لكم تدخلوا؟ ما أنا بجيب لكم القصة وحدي تلو الأخرى، قصة ما أنا بقص لكم إياها وحدي. ثم عندنا قناة جديدة كلها فقط قصص، ولا بحكي أنا ولا حرف،
أصحاب القصص يتكلموا بقصصهم. لماذا تدخلوا يعني هيك دردشات وكلام؟ أي استغفار؟ كيف يغفر الله؟ بلاش يعني هذا نوع من التشهير، بلاش. ما فتحناش جروبات فيها خلط. بينا جروب التليجرام ومفتوح منذ أن أنشأت هي قناة للتليجرام، فيها 11,000 متابع. بتحب تدخل فيها ادخل فيها. هناك إن شاء الله مشرفين، احنا عمالين ننمي المشرفين. المشرف اللي عندنا هو بده يكون صاحب قصة، عاش الاستغفار وعاش سورة البقرة. جنحنا قليلا، ولكن هيك خلينا من باب نشوف إن شاء الله شو الفرق بين سورة البقرة مرة وأربع مرات. أنا طبعا وجدت الكثير من سورة البقرة 4 مرات، وتختلف كل اختلاف كليا. إنها أول شيء تشلحك كل هذه السقطات وتعيدك إلى السكة الصحيحة، إلى الفطرة السليمة، تكره المعاصي وتحب الطاعة. هذه سورة البقرة، وهي عقلك المدبر، ويؤتيك الله العلم. لكن بعد إبحار وإبحار، يعني تمشي مع سورة البقرة 1500 600 700 مرة، يعني أنت تسير بالأيام، الأيام تسير معك. طبعا سورة البقرة 4 مرات لربما شهرين أو 3 هكذا، مش 100 سنة. بعدين بترجع مرة واحدة، والاستغفار كل العمر قدر ما تستطيع وتزيد أحسن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في قناة أبونا محمد حجازي بلغ عني ولو آية. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يعني أعتذر الفيديو بطول، شو بدي أسوي؟ يعني لازم يكون في شرح. هذا الشرح مهم جدا، لأنه هي قصتي كمان أنا، وأنا بتكلم عن هذا الموضوع. بلغ بين قراءة سورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في قناة أبونا محمد حجازي بلغ عني ولو آية. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أريد أن أبين وأريد أن أبلغ بين قراءة سورة البقرة 4 مرات وأخذها مرة واحدة. يعني قبل ما أخذ سورة البقرة مرة واحدة والاستغفار 30,000، يعني أنا لدي مشاكل الخلوات، وبعد ذلك أريد أن أتوب منها لكن لا أستطيع. كلما حاولت أرجع، كلما أحاول أسبوع أو أسبوعين أرجع نفس النتيجة، ما في حل وما في تغيير. وقدر الله يوم من الأيام ذهبت إلى القناة أبونا محمد حجازي وسمعت من كلامه وكل شيء، والبقرة تفعل ما كذا والاستغفار يفعل ما كذا، وأخذتها مرة واحدة والاستغفار 30,000. وفي هذه الفترة لمدة 3 أشهر، يعني بين 3 أشهر الحمد لله أني رأيت أشياء كثيرة. يعني بعد منذ ما أخذت الاستغفار 30,000 إلى 31,000 إلى 40 إلى 50 إلى 60، أحيانا إلى 60,000 أوصل. ليس كل ما يوم، ولكن بعد الأيام أوصل إلى 60,000، لكن لم ينزل عن 30,000. في هذه الفترة بعد أخذ سورة البقرة والاستغفار 30,000، بعد 20 يوم أمطرت السماء أمطرت. المطر ليس كان كثيرا ولكن أمطرت الحمد لله. وبعدها رأيت رؤية أني أسوق بقر أمامي، بقر ليس بقرة واحدة ولا 2 ولا 3، بقر أمامي كثير أسوق أمامي. وفي نفس الرؤية ذهبت إلى نهر لأتحمم فيها. وبعد ذلك رأيت أن المطر ينزل فوق رأسي، ولله الحمد في كله الرؤية. ورؤية ثالثة، أنا كنت أكل تمر، أخذت 3 تمرة وأكلت تمرة واحدة. ولصاحب المحل الذي ذهبت إليه لأشتري تمر كان خليلا، ذهبت إلى تمر آخر، يعني تمر كان كثير يعني. وبعد ذلك رأيت في منامي إني أقود سيارة بيضاء جميلة لم أرى فيها في حياتي أبدا، ولكن عملت انتكست. رأيت الأفلام الإباحية دمرت لي كل سعي الذي سعيته منذ 3 أشهر، دمرته مرة واحدة بس، بثواني بس. شهوة رأيتها لمدة 3 دقائق أو دقيقة واحدة دمرت كل شيء.
دمرت كل شيء بيني وبين الله، ودخل الندم في قلبي، ولماذا أنا رجعت؟ وثانيا يأتيني الأسئلة فوق رأسي، سورة البقرة تفعل كذا والاستغفار يفعل كذا، ولماذا أنا رجعت؟ ولماذا ولماذا ولماذا؟ ولم أيأس من رحمة الله. تاني دخلت إلى القناة أبونا محمد حجازي لأسمع، وفي هذه الفترة أسمع أمنا أم رفاعي يتكلم جزاه الله خير، اللهم يجزيه خير ويزيدها من فضله يعني تتكلم عن سورة البقرة 4 مرات. هي تتكلم عن تجربتها، يعني ما الفرق بينها 4 مرات ومرة واحدة. وفي هذا المرة تقول يعني سورة البقرة أخذها 4 مرات هي للأقوياء فقط، وهي للذين يريدون أن يتسلقون الجبال، وليس للضعفاء، هي للأقوياء فقط. وتحدثت لنفسي لماذا أنا لم أكون قويا، ولماذا وأنا أريد أن أتطهر. يعني أخذ سورة البقرة 4 مرات للتطهير للتنقية كرفقة للولاية، كما تقول أمنا أم رفيدة. يعني أنا أحب أسمع كلامها دائما، يعني اللهم يجزيها خير ويزيدها من فضله. وفي هذه الليلة تحركت مشاعري، وقمت في هذه الليلة قرأتها 4 مرات ونمت. وأصبحت الصباح ذهبت إلى المسجد، صليت صلاة الصبح مع الجماعة، وجلست قرأتها 4 مرات ورجعت إلى البيت. ولكن أصابني شوية من التعب، يعني جيت البيت ورغدت، نمت في هذا ونيست شوية. ولكن عندما استيقظت أصابني صداع فوق رأسي، يعني كأن نار تحرق رأسي، يعني كأن نار مشتعلة فوق رأسي. وبعد 2 3 هذا الصداع اختفى تماما. وبعد استمرار 4 مرات والاستغفار، ما كنت أستغفر بالمسبح، لكن عندما أكون في شغلي أستغفر دائما، لا أنسى أبدا، أستغفر دائما، أقول أستغفر الله. أحيانا المسبح معي، أحيانا المسبح ليس معي، لكن الاستغفار من 20,000 إلى الأعلى لم ينزل أن 20,000. وأنا أستغفر في كل حتة في كل مكان، يعني لم لساني دائما رطبا بذكر الله، والحمد لله، هذا فضل الله يعود لله. ولكن في الفترة ما يقارب يعني الأيام، يعني ما يقارب 17 أيام، والحمد لله يعني جاءت فتوحات الحمد لله. وأصبح يعني الأشياء التي لم تتركني في عقلي ذهبت، ورزقي أصبح ميسرا، يعني رزقي يأتيني من كل مكان. ولكن عندما أدعو الله بيقين تام، وليس يأتيني وسواس فوق رأسي، يعني كأني طهرت من كل شيء. والحمد لله، كما أبونا محمد حجازي يقول، يعني سورة 4 مرات تطهرت من كل شيء تطهرك، والحمد لله. وهذا ما وجدناه ما وجد، يعني هذا الشيء الذي أنا وجدته كما وجده، والحمد لله. والآن أنا مستمر عليها 4 مرات والاستغفار. ولم يكن عندي خوف في المستقبل، ولم يكن عندي كل شيء، يعني الأشياء الساخطة كلها ذهبت، ولا يهمني أي أحد في الدنيا لو يكون عنده أي شيء، يعني لم أتنافس فيه أبدا. أنا أتنافس مع الذين يذكرون الله. يعني عندما أرى شخصا يذكر الله أمامي تحدث نفسي، أنا أقول هذا يعني يمكن يسبقني يوم القيامة بالحسنات، وأنا لم يكن لي حسنات كثيرة، ولماذا لا أذكر الله؟ أنا أيضا أذكر الله وأذهب. هذا الذي سبقني في الدنيا، الذي سبقني إلى الذي يذكر الله وأنا لم أذكر الله. يعني كل الناس الذين يسابقون بين يعني يكون عندي مال، ويكون عندي كذا، ويكون عندي شركة كذا، ويكون عندي كذا، يعني هذه الأشياء لا تهمني أبدا، لم تهمني أبدا. هذه الأشياء ذهبت لوحدها، أنا لا أعلم لوين ذهب، لا أعلم. وأصبح لدي طمأنينة وهدوء، لم يكن عندي مشاكل أبدا، كأن لم يحصل لي شيء في حياتي، والحمد لله. هذا الفضل يعود لله ولأبونا محمد حجازي، الحمد لله، يبلغ عني ولو آية. الله يجزي خير ويزيد من فضله.
وأنا أطلب من الذين يعني يشاهدون أفلام الساخطة ولم يستطيعوا فعليهم بأخذ سورة البقرة 4 مرات، فإن لم يأخذونا 4 مرات أخذها مرة واحدة لن تكفي أبدا. نعم لن تكفي كما تقول أمر فايدة وأنا صدقت كلامها وإشت هذه الأشياء. الشيء الذي الإنسان يعيشه ويجربه ليس كما الذي يسمع ولم يفعل، يعني لا يستويان أبدا. يعني الحمد لله نحن يعني كم دا من أمورنا يعني السنة داءت، كم دا من الأوقات لم نذكر الله إلا الصلاة فقط، ولم نعلم ما سيحصل الإنسان عندما يذكر الله كثيرا، ماذا سيحصل له. كنا ضائعين. يعني الذين يرون الأفلام الساخطة فعليهم أن يأخذوا سورة البقرة 4 مرات، فإن لم يأخذونها 4 مرات يعني ليس أمامهم حل أبدا. يعني أخذها مرة واحدة، لا ليس 3، أنا لا أخذها 3 بل أخذها 4 مرات. إذا أردت أن تطهر من كل شيء فعليك أن تأخذها 4 مرات. والاستغفار، فإن لم تستطيع أن تستغفر 30,000 استغفر 12,000 وأخذها 4 مرات، وفي فترة قليلة سترى نتائجك أنت بنفسك، أنت النتائج ستراها بنفسك. يعني لا أريد أن أطيل عليكم، ولكن الرسالة واحدة، وكل شيء ذكره أمنا أم رفيدة وأبونا محمد حجازي كل شيء موجود عندهم، وعاشوا كل شيء، وكثير جربوا هذه الطرق. والذين يريدون أن يتطهروا ويعلمون ماذا وجودهم في الدنيا فقط للعبادة، وليس لنفسنا وللهوانا وليس للشيطان، بل نحن وجودنا لله، وأيامنا قليلة تمضي، وأيامنا المضت لم تعود، ولا نعلم ماذا سنكسب بعد غدا. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب واستغفر إنه غفور رحيم. اللهم نستمر نسمع إن شاء الله باقي الكلام، الفرق بين 4 مرات سورة البقرة. السلام عليكم ورحمة الله. أخي الغالي محمد حجازي في بلغوا عني ولو آية. قصة طبعا من الاستغفار سورة البقرة بدت في شهر 4 2023. طبعا قبلها برمضان يعني أنا كنت بدور على سورة البقرة والاستغفار، وكنت يعني ببحث، والله بصراحة بحثت كثيرا وشفت فيديوهات كثير من المشايخ ما شاء الله عليهم، مشايخنا الكبار عندهم فيديوهات 2 وساعة وساعة وعلى سورة البقرة والاستغفار، لكن والله لم أجد خارطة الطريق وحدي. ونحن لا يعني لا نقلل من مشايخنا، لكن ما عندهم أي طريقة بتاعت استغفار. يعني في فيديو، بس أنا مش عايز أقول الأسامي، في فيديو لشيخ أنا أحبه كثيرا، يعني عنده فيديو ساعة عن الاستغفار، بس لكن لم أجد في آخر الفيديو ما يدلني على الاستغفار إلا لما عثرت على قناة الأخ محمد حجازي. ونحن لا نزكي الأخ محمد حجازي ولا نزكي أي أحد من الشيوخ على الله، بس لما وجدت هذا الرجل وضع خارطة الطريق معينة معروفة، استغفر 30,000 أو أكثر، مش من باب تحديد الأرقام والأوراد، وأقرأ سورة البقرة 4 مرات. أنا لما سمعت إنه الأخ محمد حجازي قضى دين $80,000، يعني راسي كاد أن يشيب، لأنه $80,000 هنا في كندا هذا مبلغ كبير جدا، حتى الكنديين ما عندهمش $80,000، مش كل الكنديين عندهم يعني. لذلك خلاص أنا كده قلت خلاص، يعني أنا ده طالما أنا ببحث وهذا الرجل قال هذا، خلاص نعمل بما قاله ونشوف نرى أنه كان من الصادقين أم لم يكن من الصادقين يعني. فوالله استلمت سورة البقرة بعد رمضان مباشرة، بذكر 23/4/2023 4 مرات في اليوم. يعني أنا أول أسبوع عانيت من سورة البقرة، لأن كانت صعبة على جسمي وصعبة علي، لم أكن أستطيع أن أوقف وأنا أقرأها في القيام يعني. بس الحمد لله بعد أسبوع يعني ربنا سبحانه وتعالى يعني خفف عني شوية، وبعد 13
10 يوم بالضبط من سورة البقرة والاستغفار معا، لأننا بديت مع بعض، ربنا سبحانه وتعالى أكرمني ب$6000 والله العظيم من حيث لا أحتسب. والله على ما أقول شهيد، وأنا عندي شهود هنا معي يسمعوا الكلام هذا، يعني ناس عارفهم عارفين الكلام هذا حصل معي يعني. فالحمد لله ربنا رزقني ب$6000 من حيث لا أحتسب. وسورة البقرة خلاص يعني ارتحت فيها بصراحة كثير، يعني أنا خلاص كنت عندي ضالة وجدت ضالتي سورة البقرة، والحمد لله أنا مستمر لغاية اليوم على سورة البقرة مرتين في اليوم، الحمد لله رب العالمين. عندي تجارب تانية إنه قريتها مرة واحدة وما زوجت، يعني نزلتها في فيديو عندي في القناة. فسورة البقرة يا إخوان حاجة عظيمة جدا وحاجة يعني ليست سهلة. هذا الجزء الأول من الرسالة. يلا كل هذه الأمراض من النفس. الجزء الثاني من القصة طبعا بيستيل معكم محمد إبراهيم السوداني من كندا. والجزء الثاني من القصة طبعا يا إخوان، نحن يعني لا يخفى علينا أنه كثير من الرجال، أنا لا أقول كلهم بس أقول كثير منهم، السواد الأعظم من الرجال عندهم مشكلة في غض البصر بغض النظر عن متزوجين أو من غير متزوجين. وخصوصا هنا عندنا في كندا هنا في الصيف دائما عندنا مشاكل في غض البصر، لأنه يعني في الصيف هنا الناس بتلبس براحتها خلاص بتعرف كل شيء بيكون ماشي على راحته خالص يعني. فكان هذه المشكلة تؤرقني، يعني أنا في الشباب صراحة ما كنتش بحس بها، يعني في الثلاثينات لما كنت في 30 سنة و25 سنة و20 ما كنت بحس بهذه المشكلة، إنه كل الشباب عادي كلنا نحن نفس الشيء. بس لما كبرت وتزوجت خلاص يعني هذه المشكلة بقت عندي مشكلة كبيرة ولازم أخلص منها بأي طرق. وحاولت بصراحة، حاولت وقاتلت مع نفسي وفعلا نجحت لحد ما إني أقلل من هذا طلق البصر هذا. والحمد لله لما يكون عندي مشكلة بتاعت إباحيات، يعني ما كنت مدمن بتاع إباحيات ولا مدمن بتاع أي شيء من الحاجات هذه، المخدرات ولا أي شيء من الحاجات مش كويسة يعني. بس غض البصر هذه مشكلة مؤرقاني خالص. بس أقسم بالله يا إخوان بعد أنا أخذت سورة البقرة 4 مرات تمر بجنبي ملكة جمال العالم، أنا لا تهمني ولا أشوف فيها، ولو شفت فيها لا تثير شهوتي ولا تثير أي شيء ولا تثير شعرة من عندي يعني. ليه؟ لأنه فعلا أنا لما لقيت سورة البقرة لقيت الخلاص بتاعي من هذه المشكلة العويصة اللي هي بتاعت غض البصر. فعشان كده أنا نصحت كثير من الشباب، يعني أنا في الفيديوهات اللي بنشرها كثير من الشباب بنصحهم بسورة البقرة. أنت ما عليك إلا إنك تقرأ سورة البقرة وتخلي سورة البقرة تعمل الشغل بتاعك. يعني أنت مش هتحاول أو مش يعني أنت مش لازم تجاهد نفسك. هي سورة البقرة بتشيل منك هذا الحمل وبتشيل منك هذا الثقل، وهي بتستخدم يعني هي بتخدم لك الكباحات بتاعت اللي تنظف كل هذه الأوساخ وكل هذه الأمراض من نفسك يعني. فنحن لا نتكلم عن يعني كتاب قرأناه ولا نتكلم عن قصة سمعناها من حد، أنا بتكلم عن قصة شخصية وأنا أعيشها دلوقتي. سورة البقرة الحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى ثم بفضل سورة البقرة يعني خلت الأخلاق بتاعت الواحد تكون أخلاق زي ما هو عايز، وهذه نعمة من الله سبحانه وتعالى. فأنا أتمنى إنه يعني الناس تستفيد من الرسالة هذه، وأتمنى إنه الشباب كلهم اللي عندهم مشاكل إذا كانت في غض بصر، إذا كانت في إباحيات، إذا كانت في كذب، في أي نوع من المشاكل الأخلاقية التي يطيح فيها كثير من الشباب، عليهم بسورة البقرة. لا تجتهد، لا يعني ما تقاتل مع نفسك، أنت اقرأ سورة البقرة وهي حتنظف لك كل ما تعاني منه يعني. بارك الله فيكم، جزاكم الله الف خير، والسلام عليكم ورحمة الله. جزاك الله خير أخي محمد إبراهيم. السلام عليكم ورحمة الله. حول أخذ سورة نكمل إن شاء الله 4 مرات سورة البقرة، الفرق بينها مرة و4 مرات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم دائما أختكم أم رفيدة. هذه شهادتي حول أخذ سورة البقرة منذ 2006، أخذتها يعني منذ 18 سنة، وأكيد غيرت في حياتي، ولكن مع أخذها مرة واحدة يوميا بالكاد كنت يعني نادرا ما أتوقف عنها، ولكن لا أتجاوز 3 أيام. ثم لزمت الاستغفار يعني منذ التحقت بقناة أخونا محمد حجازي على التليجرام، يعني أول ما فتحت فالتزمت بالاستغفار يعني 8 أشهر وشوية. فسبحان الله الاستغفار قطفت ثماره كلها بفضل الله جل في علاه. ولكن الحديث والتركيز اليوم حول سورة البقرة. لما أخذت سورة البقرة 4 مرات الأمر اختلف كلية،
ما ظهر بجسدي، ما ظهر بإحساسي من هلع، من خوف، من كدمات، من غثيان، من إعياء، من نوم وأنا أقرأها بأنام وأغفو حاطة يعني بخاخ بجنبي، الأخوات اللي بيشكوا النوم كل هذا، ويصير يتغير وقت النوم بيصير فياق، ووقت الفياق والنهوض العادي بيصير نوم. مشاكل لا حصرة لها، يعني نفور جامد داخل البيت من بعضنا بعض، كل أفراد الأسرة، وكل من لم يزرني منذ حتى سنوات أراد أن يزرني. سبحان الله، هذا كله من الشياطين. أخذ سورة البقرة عرفني من أنا، وعرفني أني إن أردت أن أكون شيئا ما يجب أن أكون مع الله. وخلال قراءتها سبحان الله بعد الشوط الأول اللي فيه العذاب وفيه، وصلت إلى مرحلة وسطى فيها امتحانات، شبه امتحانات. أقرأ ويتبادل لذهني أسئلة: من ربك؟ مواقف عشتها، من كان معك في ذاك الموقف، ومن وقف لجانبك ذاك الموقف، ومن أنقذك من تلك المصيبة، وكيف نجوت من ذاك الحالة، ومن شافاك ومن عافاك، ومن أوصلك إلى هذه الحالة، وكيف وصلت إلى هنا، ومن نبهك لقراءة سورة البقرة مرة واحدة، وكيف وصلت إلى قراءة سورة البقرة 4 مرات. وكأنه كل مرة سبحان الله الإنسان بيرتقي من خلال سورة البقرة. صار الكلام والإجابة عن الأسئلة، والله يا جماعة أضع إصبعي على خانة الميكروفون وأنا لا أعرف ماذا أقول، وأجد الكلام وكأنه يملى علي فعلا من الله، وكأنه يملى علي والله. يعني في كل مرة أقول: ما الذي سأقوله في المرة القادمة؟ ما الذي سأقوله في أمس المستغفرات؟ ما هي المشاركة التي يمكن أن أشارك بها مع الأخ محمد حجازي؟ ولكن الله يأتيني بما يجب أن أقول في اللحظة التي أنا أحتاجه فيها. سبحان الله، في علم، في حكمة، في شيء رباني يعني لا حدود له. الحياة كلها ترتبت لي. موقف السيارات لم يعد فيه إشكال أبدا، رزقي لم يعد فيه إشكال أبدا. من أزعجني، من ظلمني، من آذاني، أزاحه الله من طريقي. أزاح الله من طريقي كل من آذاني، وكل من يمكن أن يشغلني الآن على الذكر، عن الصلاة، عن قيام الليل، عن أخذ سورة البقرة الحبيبة الغالية التي ترفعك، التي تنقيك، التي تنبهك. كنت أسمع أخونا محمد حجازي يتكلم عن مراقبة الله، لم أفهمها إلا عندما أخذت سورة البقرة 4 مرات. صار الإنسان أول ما يغلط بتجيه التنبيه مباشرة، التنبيه الرباني، التأديب المباشر: ها تنبه، هذه غلطة، احذر. وأحيانا قبل أن يقدم على الشيء هناك صوت بداخلي يقول: هذا لا يليق، هل هذا يرضي الله؟ لمن تفعل هذا؟ هل هو لأجل نفسك؟ هل هو لأجل السمعة؟ هل تريد أن يقال احذر، هذا غلط، هذا سيوصلك إلى مطبة يعني عبودية الذات والعجب والتفاخر، فاحذر. سبحان الله، يؤدبنا الله ويرعانا الله بشكل عجيب جدا. هذا بأخذ سورة البقرة 4 مرات. أما بأخذها مرة واحدة أبدا، أنا أخذتها مرة واحدة. حصلت لي مشاكل وهموم وتنقل في المنزل وأشياء لا حصرت لها وأنا آخذ بسورة البقرة مرة واحدة طيلة سنين. ولكن لربما لو لم أخذها كان الأمر فظيعا، لأنه مواقف تذكرتها والله كانت مواقف هلاك ونجاني الله منها. ولربما ذلك يكون أكيد بفضل الله، ولكن ببركة سورة البقرة التي أذن الله أن تكون مباركة. السلام عليكم. نتم بشهادة أخرى لأحد الإخوة عن سورة البقرة 4 مرات وننهي هنا إن شاء الله. سورة البقرة 4 مرات مدتها لربما شهرين، زمان 3 ممكن 4 أشهر، وكلها 2 ساعتين، يعني كل 2 ساعتين الموضوع. وسترى عجب، تريحك كل العمر، سترتاح لكل العمر. فيش سترتب أولوياتك بفضل الله. سورة البقرة 4 مرات عقلك المدبر، قرص دواء. ستكون من خير أمة أخرجت للناس، تأمر بالمعروف تنهى عن المنكر بحق مما وجدت. نعم، حقيقة يستطيع من تنصحه أن يطبق، مش كلام لا يطبق، لا،
ستكون من الذين ينصحون في أخذ الموضوع يعني للتطبيق. يعني بتقول لي استغفر، عندك خارطة الطريق كيف استغفر وكم استغفر وأنت صاحب قصة استغفار. قل لي سورة البقرة، اقرأ سورة البقرة لكذا وكذا، أنت صاحب قصة مع سورة البقرة وعشت معها يوما بيوم، وكل هذا الأمر. وإن كانت صلاة على رسول الله وأي شيء تتكلم عنه بأحاديث رسول الله، بتكون أنت صاحب قصة عشت. كما قال ابن تيمية إنه كانت إذا أشكلت عليه مسألة كنت أستغفر الله 1000 مرة حتى تحل. وقال خير الدعاء الاستغفار. وعايز أضيف حاجة تاني. والله يا جماعة الخير، أنا يعني بصلاة دعيت بالصلاة من حوالي يومين كده أو ثلاث أيام. قلت يا رب أنا بقرأ سورة البقرة 4 مرات. أنا معايا قصة مع الاستغفار من 2021، وربنا أمطر السماء الحمد لله. أنا كنت في كرب وربنا شفاني من عدة أمراض الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. وأما رجعت بدأت الاستغفار تاني، بس بدأت الاستغفار من حوالي شهر وسبعة أيام يعني كده. ومع سورة البقرة 4 مرات. أنا كنت بقرأ سورة البقرة مرة واحدة في اليوم من حوالي 10 شهور، من حوالي شهر و7 أيام بدأت أقرأ سورة البقرة 4 مرات مع 20,000 أو 15,000 أقصد، أو 10,000 استغفار يوميا. يعني على قد ما بقدر بعمل مع سورة البقرة 4 مرات. مع الورد، ورد قرآني برضه، يعني مثلا ممكن صفحتين 3 صفحات على ما بقدر ربنا بيقدرني بقرأ في المصحف. لأن أنا كنت بختم المصحف كل شهر قبل ما أقرأ سورة البقرة 4 مرات. قللت الورد شوية وبقرأ سورة البقرة 4 مرات مع 10,000 أو 15,000 استغفار. والحمد لله يعني دعيت ربنا من حوالي 3 أيام كده، قلت يا رب لو أنا ماشي في الطريق الصح وإن الحاجة دي هتجيب معايا نتيجة والاستغفار هيديني خير وما شاء الله ماشي فيه، يا رب يعني باين لي يا رب السما تمطر يعني على الأقل، لأن أنا بستغفر والله زي يعني الحمد لله دعيت كده قلت يا رب الدنيا تمطر على الأقل. يعني إيه يعني أي بشرة إيه كده الواحد يحس نفسه إيه. هو في تغير عظيم الحمد لله. سورة البقرة 4 مرات طبعا تختلف، أنا قرأتها مرة واحدة 10 شهور الحمد لله، شفت منها حاجات عظيمة. بس سورة البقرة 4 مرات تختلف تماما يعني الحمد لله. ولما دعيت قلت يا رب وسبحان الله بعدها بيوم الثاني، اول حاجه من امبارح الدنيا الغيم في السماء وكده، انا قلت معقول ربنا يستجيب لي دعائي. الحمد لله الدنيا هتمطر، وفعلا والله النهارده اليوم من اوله يعني كده ايه مطر بسيط، لحد ما قبل ما اصور الفيديو بشويه اللي بعته الاستاذ احمد الغامدي كانت بتمطر الحمد لله مع المغرب قبل صلاه المغرب، ولحد الان مستمر المطر يعني. والحمد لله يعني بشرى عظيمه واطمئنان وسكينه والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمه الله. الدرس طال، سنأخذ إن شاء الله قصة بس للتوثيق. يعني إخوتي أنتم سمعتوا القصة، أختنا صاحبة قصة حافظة لكتاب الله بالقراءة 10، خليها تعرف حالها وتقول ماذا وجدت من قراءة سورة البقرة 4 مرات. كمان عشان مشايخنا يعرفوا أن سورة البقرة 4 مرات هي خير معلم، خير من ألبسك لباس التقوى. والله لو قرأت 1000 كتاب ليس كما تأخذ سورة البقرة وتعيش معها. فيها التقوى، فيها الحكمة، فيها العلم اللدني، فيها معرفة الله، فيها حسن التوكل، فيها مفهوم الرزق، كيف أفهم رزقي، كيف لا أكون حاسد، كيف لا أكون حاقد، كيف أكون محب، كيف أكون مخلص، كيف أأمر بالمعروف، كيف أنهى عن المنكر بحق بجد بحب ليس بغش. نعم هذه هي سورة البقرة، عقل مدبر تأخذك إلى رضاك وإلى رضوان الله. سورة البقرة ستحاجج عنك يوم القيامة، هي ليست كلام، هي حقيقة أنت ستعيشها. ستحسن التوكل على الله، لأنه هذا اللباس يلبسك الله. حسن التوكل هو الذي أنزل السكينة على قلوب المؤمنين، فالله سينزل عليك سكينة التوكل والفهم الرزق، ولن تلتفت وستبقى زاهدا في هذه الدنيا، زاهدا فيما عند الناس. سترضى، سيرضيك الله رضا والله لو يعني جمعوا لك الدنيا وأعطوك إياها.
لن يكون كالرضا الذي يرضيك الله من خلال سورة البقرة. واتقوا الله ويعلمكم الله، إنما يتقبل الله من المتقين. فلن تكون تقي وتحقق حديث الولاية من عاد لي وليا فقد آذنت بالحرب إلا من خلال سورة البقرة. ليش؟ لأنه هذه السقطات التي تسقطنا، وهذه الفرائض التي فرضها الله علينا، ولا زال عبدي يتقرب إلي وحب ما تقرب إلي عبدي فيما افترضت عليه. نحن نسقط بالفرائض، نحن نأتي بالنوافل لكن نسقط بالفرائض. ظننا أن الفرائض هي الصلاة والصيام والحج والزكاة، لكن كل شيء كتبه الله جل في علا في كتابه من أمر أو نهي فهو فريضة. فنحن نسقط بالإباحيات وذنوب الخلوات، نسقط بالربا، ونسقط بالنمص، ونسقط بالغناء وقطيعة الأرحام وسمي وانبطاح تحت الشهوة والغش والكذب والرياء وكله والشرك. نسقط. في سورة البقرة لن تسقط، لأنه هي أفعالك. أنت بتقرأ كما قال لك أخونا محمد إبراهيم السعدي، أنت اقرأ وهي دعها تفعل. قرص الدواء أنت تشرب وهو يفعل من فضل الله. يلا لحظة بس شوي إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخوتي وأخواتي في قناة أخونا محمد حجازي، أنا بنت حبيت أشارككم تجربتي ورحلتي مع سورة البقرة. الحمد لله رب العالمين. نبذة مختصرة عن حياتي. أنا بنت نشأت الحمد لله في بيئة تعرف رب العالمين على طريق القرآن والسنة. والدي إمام مسجد، والدتي على قدر من العلم والتقوى والحمد لله بالتعليم. أنا بنت وأنا عمري ما صار 11 سنة كنت الحمد لله 11 وأكثر شوي. كنت الحمد لله منتقبة بس النقاب بكر. وإلى قصة مع كتاب الله، رحلة طويلة، عمر طويل. تعلمنا القرآن، دخلت الجامعة، درست شريعة، دخلت القراءات العشر، أنوار عطايا من رب العالمين. وكان ربي معي في كل لحظة من لحظات حياتي. كان رب العالمين كأنها آية ولتصنع على عيني. لكن من سنة 2016 طبعا هاي تاريخ زواجي، بدأت مع سورة البقرة، وبدأت سبحان الله الحرب صعوبة. كل ما أقرأها لفترة تفك أمور وتمشي أمور، لكن بصعوبة. كنت أعاني من سحر لمدة 12 سنة. قرأت سورة البقرة من سنة 2016 لسنة 2023، وأنا كل فترة كل 40 يوم أقرأها مرة مرة مرة، أغيب أرد أرجع. كانت أمور تيجي الحمد لله وتفتح أمور. اعتمرت عدة عمرات. كان المسجد الأقصى جزء من حياتي الحمد لله. بعتبر حالي أنا بنته، وأسأل الله أني أكون أنا أهل لهاي المكانة. المهم الحمد لله رب العالمين. اللي بدي أوصله أني كنت رغم كل هذا الحكي والنعم والخير من رب العالمين، إلا أني كنت في ضيق لا يعلمه إلا الله. كنت أعاني أمراض روحية، أمراض جسدية، أمراض، لكن ما كان يبين. الحمد لله كان الله مأيدني بكل لحظة. كان الله معاي دائما. أحكي يا رب إلا ربي معي. بس كانت في صعوبات، كانت في كتير أمور، وكنت في كثير معاني ما مش واضحة للحق، يعني مش ظاهرة. لما بدأت بسورة البقرة لما سمعتها من قناة أخونا محمد حجازي من رمضان تقريبا، بدأت بالتكرار تقريبا بهاي الفترة. وبهاي الفترة بالتحديد أنا ما كنت، ربي ما رزقنا بالأطفال لمدة 7 سنوات من زواجي. كانت بداية حمل من سورة البقرة مرة واحدة. طبعا هي من ربنا، بس يعني كانت سبب سورة البقرة. فبدأت فيها بتكرار. اكتشفت إنه في سحر جديد على الطريق.
اللي هو بسبب الحمل. يعني في ناس ما بدها أحمل، كان يعني أنا كنت أعاني مش بس من سحر واحد، من عدة سحورات. الحمد لله رب العالمين. وبدأت رحلة المعاناة وبدأت أقرأها. أنا فتت قناته مش من البداية، يعني من 7 شهور ما كنت أعرف إنه كان حاكي إنه نبدأ بالاستغفار. بدأت بسورة البقرة، وكانت هاي المرحلة رغم صعوبتها هي عرفتنا كثير، لكن أصعب مرحلة بحياتي إنها إني أنا كنت حامل تعب صحي، تعب نفسي، ودخلت عالم تاني. هجوم شياطين من كل جهة، عن طريق الأقارب والأهل، عن طريق المقربين. بدأت الأقنعة تكشف من كل جهة، قناع ورا قناع، غير الصدمة النفسية إنك بدأت تكشف كل من حولك. والحمد لله رب العالمين بعد شهور في القفل الثاني في سورة البقرة تخلص من أسحار بالاستفراغ إلى آخره. رب العالمين ألهمني أبدأ بالاستغفار مع سورة البقرة، فكان أول يوم استغفار يوم فرج. رب يرفع عني ويكشف عني كثير. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله، ويجعلنا من الشاكرين والحامدين. والقفل الثالث اللي هو كره المعاصي أو الذنوب اللي أنت ما كنت قادر تتخلص منها. صراحة أنا بحكي بالالتزام، أنا بحكي على ذنوب أنا كنت أكرهها بنفسي، يمكن تكون نفسية قلبية قالبية فكرية شو ما كانت. كلنا خطاؤون، الله يغفرنا ويسترنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليه. المهم اللهم صل على سيدنا محمد. لما بدأت أقرأ سورة البقرة بأعداد، يعني 5 مرات و3 مرات، رغم أني أنا كنت أشتغل بالختمات وبالحفظ وبالقراءات، فكانت والدتي الله يحفظها يعني تحكي لي هذا ما ورد عن الرسول صلى الله عليه وسلم، أنت يكفيك أنك تقرأ الرقية. طيب أنا بحالة، أنا مثل ما بيحكوا اللي إيده في النار مش مثل اللي بيحكي له سلامتك. يعني كنت أعاني ويفكروني عندي مرض ثاني غير هاي الأشياء. فاستمريت، بعد ما استمريت وشافوا النتائج بعيونهم الحمد لله سلموا وآمنوا بهاي البركة. يكفي إنه تبين إنه كلام أخونا محمد حجازي صح. وأنا لما بديت الطريق أنا كنت مثلهم، يعني ما ورد عن الرسول نأتي به، يعني سورة البقرة كل 3 أيام مثلا يخرج الشيطان من البيت. أما إنها بالصورة هاي المتكاملة بصورة 4 مرات ما كنا نعرفها. المهم اللهم صل على سيدنا محمد. وكشفت كثير أمور لو بدها تكشف بالالتزام وبسيرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كشفت من البداية، لأن الحمد لله أنا من الملتزمين ولا نزكي على الله أحد، بس الله كان هاديني الحمد لله، كان ميسر لي والحمد لله رب العالمين. بعد في قصة تانية عن المقايضة أنا سمعتها تفاجأت فيها. أنا كنت أعملها ما كنت أعرف إنها هي مقايضة مع رب العالمين. إنه أنا لما لبست النقاب أول مشوار إلي كنت طفلة، كان عمري 11 سنة ونص. والدتي طبخة كانت في حجة عايشة لحالها ما إلها حدا، فوالدتي أعطتني طنجرة أكل أبعت لها إياها، فكانت ساعتي لا توصف. والأطفال أحباب الله يعني ما كان في قلق، فرحت وبعتها وكنت مبسوطة، وكان أول مشوار بالنقاب وفي يوم في سبيل الله، مشوار في سبيل الله. لليوم أي ضائق بمر فيها بتوسل بهذا العمل ويستجاب، رغم أنه الحمد لله الله أكرمنا بالصالحات، لكن نسأل الله أنها القبول في كل الأعمال. هذا العمل كنت يعني متأكدة أنه إن شاء الله لوجه الله الكريم، دليل هاي كان في استجابة شديدة. فهاي المقايضة اللي بحكي عنها، إحنا ما بنقايض ربنا إحنا عملنا هيك، إحنا نتوسل بالأعمال الصالحات وردت في القرآن، اللي هو التوسل. بالنسبة لأنهم بيحكوا يعني استغفر الله مثلا بدون حضور قلب، أنا هاي كمان عشتها. مثلا أنا كنت أروح على مكة عند
عند الروضة الشريفة في عمرة من العمرات اعتمرتها، كنت 9 أيام في المدينة المنورة. كنت أبكي، كنت أعاني من هموم مشاكل، أروح أبكي وأدعي. صح هذا من الدين والحمد لله اللي الله وفقنا لهيك، بس بالقلب الحالي أسأل الله الثبات أني أكون عن جد بهاي الطريق اللي هي الطريق المستقيم. يعني أنا في البيت الانشراح اللي عندي كان عندي أكثر من الروضة واللي كان في مكة، أنه كان انشراح شديد. لكن بعد ما تطهرنا من الذنوب، من الأمراض، من الظلمات، أنا اكتشفت كمان من الأشياء اللي كانت أعمالي لا تقبل 100%، الله أعلى وأعلم. الأنا كان كل ما حدا يمدحني بمسجد بإشي مدح، أحكي هاي الحمد لله هيني أنا هيك عملت، الحمد لله هيني أنا هيك. فالأنا كانت عندي عالية شوي. سورة البقرة ربتني، سورة البقرة الكاشفة، كاشف عيوب النفس، عيوب من حولك، يعني الضوء بضوي لك، عجبك ولا ما عجبك بيضوي لك كل شيء. والحمد لله رب العالمين. أسأل الله أنه يعيننا على هاي الدنيا ويثبتنا، ويهدينا جميعا وما يضيعني رب العالمين. أحبت أشارككم هاي التجربة والحمد لله. هاي هي يعني طبعا هي صح أصعب مرحلة لليوم. أنا أعاني من صدمة، مصدومة بكتير أمور، يعني لدرجة إني أنا إلي 3 شهور تقريبا لوحدي ما بزور أي أحد. ليش؟ لأني مصدومة، كشف الغطاء وجديد بدينا نرجع للحياة الطبيعية، بس رجعنا بوعي كبير ما كان موجود. طبعا الحمد لله هذا بفضل الله، وشكرا لأخونا محمد حجازي على كيف رب العالمين نور له بهاي الطريق، وكيف رب العالمين سخره إلا هو علمه جل جلاله، وعلم آدم الأسماء كلها، هو علمه بهذا الباب، وعلم عباد له بأبواب تانية. أسأل الله العلي العظيم إنه يعلمنا وما يحرمنا ويثبتنا. اللي بيحكي ورد عن الرسول صلى الله عليه وسلم إنه مثلا من قرأ أواخر سورة البقرة كفتاه. سيدنا عمر بن الخطاب له قصة إنه كان في واحد مريض فحط إيده على كان ألمه وقرأ سورة الفاتحة فشوفي. بعد ما توفى سيدنا عمر بن الخطاب اجى واحد سمع بالقصة حط إيده على مريض وقرأ سورة الفاتحة ما شوفي، فقال كيف يعني ليش؟ قالوا هذه الفاتحة وهذاك عمر. وأين عمر؟ سيدنا عمر معروف بالتقوى ومعروف يعني سورة فاتحة مرة واحدة من قلبه وعارف شو المعاني، غير عن حد عنده ذنوب، عن حدا أسير لنفسه لشيطانه ولهواه، نسأل الله العافية، أسير لكلام الناس. أنا من الصفات اللي كانت كمان اكتشفتها إنه ننظر لقيمتنا في عيون الناس. شو مدحونا، إذا مدحونا إحنا نفرح، إذا ذمونا إحنا نزعل. حاليا والله ما بهتم، مدام ننظر في يعني لا تجعلوا الله أهون الناظرين عليكم، يعني دام الله شايف وراضي الحمد لله. والله بحكي معاكم يعني ما كنت أفكر إني بيوم من الأيام رح أوصل لهون وأنا بعاني في الفترة اللي فاتت، والحمد لله رب العالمين لمن علينا أكرمني في بيت جديد، رب العالمين أكرمني في بنت، أكرمني في علم من حيث لا أحتسب. وين ما يعني كنت أروح من مسافة لمسافة، مسافة 2 ساعة ونص بالطريق أروح أخذ العلم، صار في بيتي يوصل عندي، شو ما أحتاج يوصل عندي الحمد لله. أسأل الله أنه يثبتنا ويعافينا ويعفو عنا، وادعوا لي. مين ما يعاندكم أو مين ما يحاول يصدكم استمروا، بالعكس يزيدكم إصرار وجهاد جاهدوا. إحنا ما بدنا نحكي جربوا، لكن لما أكثر من شخص يحكي يعني سورة البقرة 4 مرات
كسر الأقفال وحسب. يعني أنا أخذ معي القفل الثاني 4 شهور، 4 شهور كاملة، واحتسبهم لوجه الله تعالى. والحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذا، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نسأل الله القبول في الدنيا والآخرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني أنا الصراحة بطلب من كل المتابعين اللي بيعرفوا في عندهم مشايخ عندهم غيرة على الإسلام، يعني يبحثوا كيف الخلاص، أن يأخذوا إليهم هذه القصص، أن يأخذوا إليهم هذه، عسى الله أن يفتح قلوبهم. لربما عندهم مئات آلاف المتابعين ويسمعوا لهم ويأخذ بنصائحهم، لربما يفتح الله عليهم ويفتح عليهم، يفتح على هذه الأمة. علينا أن نتكاتف، نعم علينا أن نتكاتف ولا نعاند. علينا أن نأخذ محمل الجد سورة البقرة، إن أخذها بركة وتركها حسرة. تركتها الأمة لسورة البقرة فهي في حسرة في ذيل الأمم الآن، هي لا تهتدي سبيلا، يعني نهبت أرزاقها، يعني شردت من أوطانها الناس وهدمت دورهم وبيوتهم عليهم. سورة البقرة عندما نأخذها سنهتدي، سيهدينا الله. ولا تستطيع البطلة هم نعم السهرة، ولكن كل شيء باطل ما لا يستطيع عليك الباطل بفضل الله. سورة البقرة هي الواقي، هي الحامي من كل الخزعبلات، كل السقطات، كل أشياء التي يأتي الشيطان ليأمرك فيها. يأمرك بالفحشاء فلا يأمر صاحب سورة البقرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم انشروا هذا الكلام. هذه القصص لازم تحفزكم على طاعة الله وعبادة الله وأخذ سورة البقرة والاستغفار محمل الجد. انت امشي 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 امشي. أنا بالبداية عندما كنت أقرأ في صوت، يعني بصوت مسموع، كان صوت يعني لا يسمع، هيك بدك زي اللي بطبل تطبيل. نعم ما فيش فيه حنية، ولكن الصوت عشان هيك بقول لك اقرأ بصوت مسموع. يوما بعد يوم ينجلي هذا الصوت، يوما بعد يوم يلين هذا القلب، يوما بعد يوم يبدأ هذا الصوت يؤثر فيك ويؤثر في من حولك. نعم هذا الصوت الجميل الذي يخرج من القلب. وهكذا استغفر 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 استغفر. شاعر مش شاعر، استغفر، امشي امشي. كأن يعني تخيل انك انت ماشي من اليوم، ونحن المشوار مثلا خلينا نقول 5000 كيلومتر من هون للسعودية مثلا لمكة، وانا امشي امشي، انت تعبت، بقول لك امشي امشي امشي، يلا على الطريق، احنا ماشيين على الطريق، ويلا يلا كمان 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 امشي لوين انت، امشي امشي امشي، ضلك استغفر استغفر استغفر. وهكذا ابقى اقرأ سورة البقرة. شاعر مش شاعر، انت لم ترى بعديه الصورة ماشي 2000 كيلومتر بعد لم ترى الكعبة، لكن بقول لك امشي امشي امشي، وانت بتقول لي انا بستغفر لم ارى شيء. انت امشي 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 بالاستغفار، استمر استمر، وسترى كل شيء وعدك الله. الله الذي وعد، مش انا، الله الذي وعد، وحتما على الله ان يحقق وعوده. انت امشي فقط، استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله. امشي استمر، لا تلتفت يمنة ولا يسرى، تب من ذنوبك واقبل على الله واجعل صلاتك في وقتها، وابدأ سارع في الخيرات وانتهي عن كل المحرمات، وسترى عجبا كلما تبت أكثر وكلما أكثرت بالاستغفار أكثر سترى الفرج أقرب. الله يحييكم ويبارك فيكم. ونقول هذا الكلام لمشايخ عندهم غيرة على الدين، وقد يأخذ الأمر محمل الجد ويظنوا ان الجماعة الامر مش انك انت تجلدني، مش الامر انك تجلد حكامنا، الامر مش الامر اننا نحن لا نهتدي، احنا ذنوبنا حالت بيننا وبين استجابة الدعاء. احنا امرنا عند الله، امرنا عند الله، الله الذي يسلطنا على بعضنا البعض، الله الذي يضربنا ببعضنا البعض، الله الذي يرفع، الله الذي يعز، الله الذي يمنع، الله الذي يعطي، الله الذي يشفي. لا تقول لي فلان ولا فلان، الله قسى قلوبهم علينا لأننا نحن خساة القلوب، نحن كذلك، نحن أسوأ منهم فسلطهم الله علينا، نحن أسوأ من بعضنا البعض. عشان هيك نعم عندما نتوب، والذي بيتوب ويخرج من دائرة هذه السوء سيرضيه الله ولو دمر الدنيا كلها. نعم سيؤويك كما آوى أهل الكهف، فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويجعل لكم من أمركم مرفقا. فتوبوا إلى الله.
وإذا اعتزلتموهم فأول الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. نعم، الله سيهيئ لك من أمرك رشدا، فإن تبت إلى الله وأقبلت على الله، الله سيهيئ لك، وإن لم يتب الآخرون أنت مستثنى. نعم، عندما تتوب علينا أن نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. وسترى عجبا سورة البقرة كيف تعطيك الدافع والهمة لأن تحدث الناس عن الخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.